يقول سقى الله زمان ان كنت من البقع لنجران، دخول وخروج من اليمن للسعودية، ولا سقى زمان نحط هذه مع السودان، جبرني على طبع السلوم الافريقية. وبضعت في دار الوداعين والرجبان، ولا عاد بالوادي علوه وشرقيه، وقم يا ندوبي من على وارد اليابان، على جيب ما كد الخطوط العمومية، عبت جوانك وفقد الزيت من نقصان، وجهز سبيرك تو كربن خلاويه. جهز سبيرك تو كربن خلاويه من عند بن علوش، ودعتك الرحمن تسلم على اللي يقرب الحي من حيه، لما عشق الخامس وصفر مع الشكمان في شرقية حبونه ومرها والحسينيه. شرقي حبونه مرها والحسينيه، وفي نقطة التفتيش سلم على همدان بن الدي وعطر اصلي وبرياح وردية، ولا قال ومنين انت؟ تقول من ورا نجران يماني، وكنت مغيبا في السعودية، ولا تمشي الا في الغويله مع راكان ولد خالي اللي ما تغير طواريه. ولد خالي اللي ما تغير طواريه، يتمشى معه والصبح الاشرق ونوره بان، فقول يا محمد لليمن زانت النية، ولا شي عليك غير يا الطارش الفهمان، على مركز الخضراء تسوي خروجيه، وخش اليمن هو موطني خيرة الاوطان، بلاد الشرف والقبيله والمحنيه. خش اليمن هو موطني خيرة الاوطان، بلاد الشرف والقبيله والمحنيه، وفي البقع قدامك مطاليق كل فلان، رجال لهم عادات وافعال جدية، خذ القعد واحجز لك غدا عند بالركبان، وريح وخلي الجو يبرد لك شوية. كيف الحال؟ سلمك. خذ القعد واحجز لك غدا عند بالركبان، وريح وخلي الجو يبرد لك شوية، وروح على دربك على الفرع والسلان وبدو السوايل، مرهم للعصيريه، وفي المجزعه موضوعك في ديرة الشجعان، رجال المبادئ والعلوم الحقيقية. رجال المبادئ والعلوم الحقيقية، وسلم على الشيبان مني مع الشبان، سلامي لهم مجبول بكتن ومثنيه، وصلوا على المختار في تالي القيفان، عدد ما تحب النود عليا وشرقيه.